عسلامة. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا comment créer et gérer notre compte entreprise sur la plateforme annuelle de la NETI. Principalement, باش نتعداو بتروis étapes. L'étape الأولانية هي l'inscription recruteur. L'étape الثانية هي la connexion et la finalisation de notre compte. Ou l'étape الأخرانية هي la création et la publication des offres d'emploi. تابعوني, c'est très simple. أول حاجة نعملوها بالنسبة للإتاب الأولانية نحطو الأدريس ميل متاعنا ونكليكيو على فاليدي باش يجينا ان ميل دو كونفيرماسيون فيه ان كود دو فاليداسيون ناخدو الكود نعملولو كوبيي كولي ونكليكيو على فاليدي. يتحلو قدامنا لي شون هذوما وين لازمنا نحطو فيهم لي زانفورماسيون اللي يخصو لونتربريز متاعنا. دونك لي زانفورماسيون هما nom de l'entreprise, l'identifiant unique, taille de l'entreprise, secteur d'activité, نعملو زادا كيف les informations اللي يخصو l'adresse de l'entreprise, le pays, le rue, numéro de téléphone, etc. ومن بعد نتعداو نعمرو les informations اللي يخصونا. دونك احنا le contact principal. Le contact principal, احنا اللي باش نتلهيو بالrecrutement sur la plateforme وباش نتلهيو بالcompte de l'entreprise sur la plateforme. Donc les informations هما اسمي ولقبي نمرو تليفون ونحط زادا كيف ان مود باس يتكون من 7 كاركتير. لازمنا نستحفظوا على المود باس هذا على خاطر باش نستعملوه هو ولا ادريس ميل متاعنا في كل مره نحبوا نكونيكتيو وندخلوا للكونت متاعنا بور recruter ولا pour gérer les candidatures اللي باش يوصلونا. Une fois كملنا عملنا كل شيء نكليكيو على s'inscrire. كان خرجلنا ce message votre compte business a été créé avec succès نعرفوا اللي احنا تعدينا وكملنا l'étape الأولانية d'inscription avec succès. دونك توا ما بقى كان باش نتعداو للإتاب الثانية نكليكيو على accéder à l'interface de connexion ونتعداو للإتاب الثانية اللي هي la connexion et la finalisation de notre compte entreprise sur la plateforme. La connexion في كل مرة حبيت نستعمل الكونت متاعي وندخل للإسباس entreprise pour recruter pour gérer les candidatures نكليكيو نمشيو للURL هذا recruteur.net-jobfair.com/login. donc نستعملو الURL هذا باش تحل قدامنا l'espace de connexion. donc l'espace de connexion نحطو فيه l'email اللي استعملناه في الانسكريبسيون ونزيدو نحطو لو مود باس اللي احنا اخترناه من 7 كاركتير. نجمو نكونو نسينا المود باس دونك نكليكيو على مود باس اوبليي وهكاكا يجينا ان ميل فيه لو مود باس. دونك يجينا بيان سور على الميل اللي استعملناه في الانسكريبسيون يجينا ان ميل فيه المود باس نستعملوه ونكليكيو على فاليدي. باش تحل قدامنا الكونت متاعنا نكليكيو على اسم الشركة متاعنا وهكاكا ندخلو لنوتر اسباس ونكملو لا فيناليزاسيون دو كونت. اول حاجه نعملوها من فوق نكليكيو على ما سوسيتي ومن بعد نزيدو ان لوغو. دونك نزيدو اللوغو دونتربريز نتاعنا نكليكيو على اجوتي ان لوغو شوازير ان فيشي ونختارو تصويره من لي فيشي اللي احنا ديجا حضرناهم على البيسي متاعنا تكون الديمونسيون متاعها تكون كاري ديمونسيون متاعها كيما ديمونسيون متاع فيسبوك ولا لينكدين. دونك شوازير ان فيشي نختارو اللوغو اللي حاجتنا بيه ومن بعد ننزلو على ميتر اجور وهكاكا يكون اللوغو متاعنا تحط. نتعداو نختارو اون فوتو دو كوفرتور. دونك كيف كليكيو على اجوتي اون فوتو دو كوفرتور نختارو الكفر اللي حاجتنا بيه ديمونسيون متاع فوتو دو كوفرتور فيسبوك ولا لينكدين. من بعد نكليكيو على ميتر اجور وهكاكا يكون اللوغو حاضر. دونك اي موديفيكاسيون نحبو نعملوها من هوني كو سوسوا نعملو اديسيون للنون دو لونتربريز السيكتور نجمو نزيدو زادا كيف سيت ويب نجمو نزيدو
باج فيسبوك ولا نبدلو لي زانفورماسيون اللي يخصو لادريس والكونتاكت، ونجمو نزيدو زادا دي زادمينستراتور. دونك لي زادمينستراتور هما عباد من ليكيب نتاعنا نحبو نزيدوهم باش هما زادا يستعملو الكونت نتاعنا وينجمو يركروتيو اترافير سو كونت. نكليكيو على اجوتي ولا بلوس ادمينستراتور، حطو لادريس ميل، نون برينون نمرو تليفون، ونختارو ان مot de passe de 7 caractères و سي بون لي ادمينستراتور باش يجيو على البلاتفورم ينجمو يستعملو معانا. دونك ليتاب الثانية كملناها، توا باش نتعداو لليتاب الثالثة اللي هي لا كرياسيون دي زوفر دومبلوا. كيف من فوق نكليكيو على اوفر دومبلوا ونختارو اوفر اكتيف. دونك نختارو لوفر اكتيف وهكاكا نجمو نزيدو لي زوفر دومبلوا نتاعنا من البوطون اجوتي اون اوفر. توا نعمرو لي زانفورماسيون اللي يخصو لوفر نتاعنا، تيتر، nomenclature RTMC، كان عندنا ريفيرونس انترن نجمو نحطوها سينون سي با اوبليغاتوار. نختارو تيب دو ديبلوم ريشيرشي، مثلا نجم نختار انجينيور كهو كيما نجم نختار انجينيور بلوس ماستر، والا نحط لو ماكسيموم دو ديبلوم سولون البوزوان نتاعي. نختارو domaine de compétence، البيي والريجيون اكسيتيرا، التيب دو كونترا CDD stage CDI، l'expérience exigée عندنا من 0 حتى كشي plus de 15 ans. كان فما موبيليتي ناسيونال ولا انترناسيونال في البوست نذكروها، وكان فما لو بيرمي دو كوندويت يبدا اكزيجي زادا كيف نذكروها. سينون نتعداو لي سويفون. في الباج سويفونت باش نكملو نحطو شنوما لي كومبيتونس ريشيرشي، وهوني مينيموم نختارو 3 كومبيتونس. نجمو نختارو من ليستا باغ اكزومبل هوني كومونيكاسيون جافا PHP، دونك نحطو لي كومبيتونس اللي حاجتنا بهم، والا نجمو تو سامبلومون نكتبو كان فما دي كومبيتونس سبيسيفيك. نختارو زادا كيف اللونغ، ونختارو لي زافونتاج اسوسيي كان لونتربريز نتاعنا تعطي دي زافونتاج للي كولابوراتور. ومن بعد نكملو الديسكريبسيون دو لوفر. دونك في الديسكريبسيون دو لوفر باش نحطو الميسيون، البروفيل ريشيرشي ولي زانفورماسيون اللي نحبو نحطوهم الكل. نركحو لا بارتي هذيا ونكليكيو على ديفوزي لوفر. هكاكا تكون لوفر نتاعنا حاضره بور لا ديفوزيون باش تكون فيزيبل للبوبليك. دونك مي فما اون بتيت ايتاب لازم تقوم بها لانيتي. دونك هوني كيما تشوفوا عندنا l'offre en vérification et aussi le business non vérifié. Donc l'équipe de l'ANETI هي اللي تعمل la vérification des comptes. Donc une fois votre compte باش يولي validé، من بعد l'offre معناها développeur هذايا جافا باش تولي en statut نتاعها en diffusion مش en vérification. وقتها نتأكدوا اللي الكونت نتاعنا والoffre قاعدة معناها فيزيبل للبوبليك والناس الكل يشوفوا فيها. دونك ليتاب هذه تقوم بها معناها ليكيب دو لانيتي. دونك هكا كملنا الفيديو نتاعنا، كملنا لي 3 نتاعنا لي 3 ايتاب نتاعنا. استناونا في دوطخ فيديو باش نحكيو لكم كومون سورسي اي كومون جيري لي كانديداتور اللي باش يوصلونا que ce soit قبل ولا في وسط الفورم ولا بعد الفورم. ميرسي بوكو.